كتفكر تبدا مشروع تفقيس البيض ولا عندك مشروع تربية الدواجن وباغي طريقة اللي تزيد بها من الإنتاجية ديالك؟ مقاولة البركة لصناعة الفقاصات والحاضنات الخاصة بالدواجن جابت لك الحل المثالي لنجاح مشروعك وزيادة أرباحه. كتوفر عليك الوقت والجهد. فقاصة البركة كتفقس جميع أنواع البيض بنسبة عالية وممتازة وحتى بيض النعام. يا سيدي كتخلي العملية سهلة بحيث كتحكم في درجة الحرارة والرطوبة وكتقلب البيض بطريقة أوتوماتيكية باش كنضمنوا لك تحصل على أفضل النتائج، مصنوعة بجودة عالية وبثمن جد مناسب. ونزيدك كنقدموا لك خدمة ما بعد البيع، أما التوصيل فمتوفر لجميع المدن والقرى. ما تفوتش عليك هذه الفرصة وتواصلوا معنا دابا على الرقم 06 60 18 30 21.